Hi guys, welcome back to my channel. My name is Penny and I love you so much. ولكن قبل ما نبدأ بالفيديو ما تنسوش تشتركوا في قناتي بالضغط على زر السبسكرايب اللي هتلاقوه تحت الفيديو، وكمان لايك and share للفيديو. And let's go. الفيديو today هيكون عن البلانر او المنظم ل 2019. طبعا بيتباع منه كتير جدا بره، بس انا حبيت اعمله علشان تشوفوا طريقته قد ايه سهلة. لو عايزين تعرفوا بيتعمل ازاي والطريقة بتاعته please keep watching. طبعا انتوا ممكن تتعملوه لنفسكم او ممكن تدوه هدايا لاي حد من الناس اللي انتوا تعرفوهم، هتكون هدايا حلوه قوي. فاول حاجه هنستخدمها واللي هي النوت بوك. انا اخترت نوت بوك بيزك جدا وعاديه وما فيهاش اي حاجه خالص علشان نبداها احنا من الاول. والحاجه اللي بعد كده واللي هي الكالر بينز او الاقلام الملونه. طبعا دي حاجة حلوة جدا وبتدي اشكال حلوة جدا من جوه. وتالت حاجة الستيكي نوتس، وخاصة هنستخدم اللي هم الصغيرين دول علشان لو حابين نكتب اي نوتس جوه او نعلم على صفحة معينة نقدر. الصفحة الاولى انا سبتها فاضية علشان ممكن نعمل فيها اي ديزاين او رسومات من بره. طبعا انا لسه ما رسمتهاش، بس هنكتب مثلا 2019 وجنبها شوية ديزاينز او رسومات. اول حاجة عملتها واللي هي امنياتي في 2019. طبعا دي حلوة جدا انك تكتبوا كل الحاجات اللي انتوا بتتمنوا انها تحصل في 2019 وتشوفوا على السنة الجديدة هل الحاجات دي اتحققت ولا لا. وطبعا اللي يتحقق من الحاجات دي في نص السنة تعملوا عليه مارك او صح، واللي ما يتحققش تسيبوه لحد ما تشوفوا هيتحقق او لا. الحاجة اللي بعد كده واللي هي تواريخ مهمة في 2019، الديت والسبجكت. طبعا التاريخ اللي حصل فيه الحاجه المهمه، التاريخ بتاع الحاجه المهمه دي مثلا كعيد ميلاد حد من الناس اللي انتوا تعرفوهم، عيد مثلا، وقت امتحانات، اي حاجه من الحاجات المهمه اللي هتحصل في 2019. والسبجكت طبعا هتكتبوا عيد ميلاد مثلا الشخص ده او كده. نمبرز في 2019 طبعا انا شفت انها مش حاجه مهمه قوي، بس قلت ممكن تنفع لان طبعا كله دلوقتي تقريبا معاه فونز او تليفونات، بس يعني مثلا لو مش معاكم التليفون او حاجه ممكن تنفع. افكار لوقت الفراغ، انا من الناس اللي بزهق جدا لو قعدت وقت فاضي ما بعملش فيه اي حاجه، وساعات كتير بيجيلي افكار بس بكون دلوقتي مش محتاجه اعملها، فحلو ان احنا نكتبها علشان لما يكون في وقت فاضي نعرف هنعمل فيه ايه. الحاجه اللي بعد كده واللي هي نيو سبورت، انا الفتره دي مهتمه جدا بالسبورتس اللي نازله جديده والاماكن اللي ممكن نضربها فيها، مثلا زي الاير يوجا والحاجات اللي نزلت الفتره دي. فمثلا ممكن تكتبوا اسم السبورت ومثلا اهم حاجة فيها او ممكن تتدربوها فين كده يعني. بوكس نيم، اسماء الكتب. طبعا للناس اللي بتحب تقرا هيكون حلو جدا انهم يكتبوا اسماء كتب اللي هم مثلا يعرفوها واسم الكاتب او كده، علشان وقت ما يحبوا يقروا كتاب يلاقوا اسماء كتير قدامهم يقدروا يختاروا منها. وطبعا اللي يقروه ممكن يعملوا عنده مارك عشان يعرفوا ان هم قروه. افكار دي اي واي، طبعا اللي ما يعرفش انا عندي بلاي ليست كامله للدي اي واي على الشانل بتاعتي. لو ما شفتوش الفيديوز بتاعتها او ما شفتوهاش كلها هسيب لكم اللينك بتاع البلاي ليست تحت في الديسكربشن بوكس. وانا طبعا من الناس اللي بحب جدا اعمل دي اي واي كتير، فحلو جدا ان انا اكتب افكار عشان لما احب اعمل اشوف الحاجات اللي انا لسه مثلا ما عملتهاش واعملها. الحاجة اللي بعد كده واللي هي افكار هدايا. مين فينا ما تحطش في الموقف ان هو يكون في حد مثلا عيد ميلاده او مناسبة ومحتاج يجيب له هدية وما بيبقاش عارف هيجيب ايه؟ فمثلا لو جالكوا اي افكار للهدايا هتكتبوها هنا علشان لما يجي الموقف ده ما تتحطوش فيه. وكل واحد يقول اللي حصل له الموقف ده قبل كده يكتب تحت في يكتب تحت في الكومنتس انه حصل له الموقف ده. الحاجة اللي بعد كده واللي هي صحتي او ماي هيلث. في الفترة دي الأغلب عنده مش مشاكل صحية أو كده، فالفكرة إن احنا نكتب بقى المشكلة الصحية وحلها. فنكتب مثلا المشكلة مثلا هي المرض ده أو المشكلة دي وحلها مثلا أيا كان طبيعي أو بالكيمياء، يعني بالكيماويات أو الأدوية والحاجات دي. اليومي المميز، دي حسيتها حاجة حلوة جدا، مثلا انكم حضرتوا بارتي مثلا لمغني انتوا بتحبوه او حاجة زي كده، التاريخ تكتبوا التاريخ ده والحدث مثلا كان للمغني ده، فعشان السنة الجديدة تشوفوا ايه هي الحاجات اللي انتوا عملتوها من الايام المميزة بتاعتكم. الحاجة اللي بعد كده اللي هي طعام صحي او healthy food. انا الفترة دي بحاول تكون حياتي تكون healthy اكتر مثلا او vegetarian بس مش قوي، فاكتب مثلا الاسم بتاع الاكلة والمكونات بتاعتها. الحاجة اللي بعد كده واللي هي صفاتي السلبية. في الغالب كلنا عندنا صفات سلبية ومحتاجين نغيرها، فأنا عملت حتة نكتب فيها كل الصفات السلبية اللي عندنا وأفكار لتغييرها علشان نحاول إن احنا نحسن من نفسنا ونغير كل صفاتنا السلبية.
اللي بتضايق الناس مننا. الحاجة اللي بعد كده واللي هي الموفيز او الافلام. طبعا في اوقات الفراغ بنكون عايزين نحضر اي موفي او فيلم، بنكون مش عارفين نشوف ايه، فحلو ان احنا نكتب اسماء الموفي كلها، واللي نشوفه نعلم عليه او نعمل عليه اي مارك كده علشان نعرف ان احنا شفناه قبل كده. والحاجة طبعا اللي بعد كده واللي هي موضوعات للرسم. اللي ما يعرفش انا بحب الرسم جدا، وبكون اوقات كتير بكون عايزة ارسم بس مش عارفة ارسم ايه، فممكن تكتبوا اي موضوعات رسم تيجي قدامكم للناس اللي بتحب الرسم، وتعلموا برضو على الحاجات اللي انتوا خلاص رسمتوها. التجميل او البيوري او البيوتي. انا من الناس اللي مهتمه جدا بالبيوتي، فلسه ما قسمتهاش. مثلا ممكن اعمل ماسكات او الوش والضوافر وكده، فلسه ما قسمتهاش. فلو عندكم افكار اقسمها لايه وايه يا ريت تكتبوا لي تحت في الكومنتس. افكار خروجات. طبعا اوقات كتير بيكون مثلا بنكون في ويك اند او اجازه وبنكون مش عارفين نخرج فين، فانا كتبت علشان ساعات كتير بروح مدن كتير، فمثلا المدينه والمكان اللي انتوا عايزين تروحوه، او انتوا لو عارفين المدينه اللي انتوا تروحوها مثلا اعملوا اماكن كتير، تكتبوا كل الافكار. مثلا لو جه قدامكم اعلان لحاجه او كده تكتبوا الفكره والمدينه بتاعتها او المكان. فدي برضو حبيتها جدا واكيد هتساعد ناس كتير. والحاجة اللي بعد كده اللي هي برامج او برامج والمسلسلات. طبعا احنا عملنا واحدة للموفيز او الافلام، ولكن دي البرامج والمسلسلات نكتب مثلا اسم البرنامج او اسم المسلسل، وبنفس الطريقة نعمل مارك مثلا على الحاجات اللي احنا شفناهم. فدي برضو فكرة حلوة قوي كوقت فراغ. الحركة دي ودي مثلا محتاجة حد يكون عنده بيج او حاجة زي كده على الفيسبوك او على الانستجرام. فانا عملت واحدة ل The Beautiful World وواحدة زي ل My Cute World. بس على الانستجرام طبعا للفولورز والبوستس على كل اخر شهر اكتب مثلا انا وصلت هنا لكام وهنا لكام، واشوف الفرق وهل في تحسن او لا. وكده الفيديو توداي يكون انتهى. اتمنى يكون عجبكم. طبعا اخر حاجة عملناها كل حد فينا مش لازم تعملوا نفس الحاجات بالظبط اللي انا عملتها، كل واحد بيعمل الحاجات اللي هو محتاجها، بس انا كتبت الافكار اللي عجبتني. طبعا لو عندكم اي افكار تانية ممكن تكتبوا لنا تحت في الكومنتس، ولو حابين اكمل البلاي ليست دي برضو اكتبوا تحت في الكومنتس. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك وشير للفيديو وسبسكرايب to my channel. وgoodbye and see you soon.